الله عليك. صابرين، بعد الحب بداخلك؟ اكيد اكيد، احنا طالما احنا عايشين اثير نحب. طبعا. ارتباطنا بكل الاشياء الحلوة اللي حوالينا حب. وانا انسانه ما اعيش بدون الحب. احبك، احب امي، احب اهلي، احب كل الناس اللي تخصني واللي حوالي. انا ما اعرف امثل ويعني اعطي الاشياء غير لونها. ايه فلان صديقي اعزه، لا لا، انا صديقي احبه وما استحي اقول احبه. زميلي احبه وما استحي اقول احبه. انت فيش هذه الميزة بالمناسبة، انت من النوع اللي مكشوفة، وبالذات بالحب مكشوفة دائما. حب حتى الحبيب تقصد؟ اي دائما، يعني حتى التصريح قديم لعد ما تدري، ما مسولفت لك، بس بعدين اسولف لك بيني وبينك. لا خلينا ما دام بيها احنا بيني وبينك الان موجودة، ما حد يدري. تغششيني ما دريتوا، تغششيني، اغششك بيني وبينك بعدين. ان شاء الله انه نشوف نهاية هذا الحب زواج. الله يحفظك استاذ ويخليك ويوفقك ان شاء الله. ان شاء الله نشوف زواج صابرين هذا الحب. ما ادري، شوف انا هذا الموضوع انا احس انه بي صدق. هو كل حب ينعلن عنه ترى بي صدق. مو انت اعلنتي يعني الحب؟ اعلنت دائما انه صابرين. المشكلة تعلن الحب، تندمين صابرين؟ لا مو اندم، بالعكس. شوف خلي اقول لك شيء صدقا، اي انسان ما عنده شيء يضمه ومو خايف منه مو عيب. مو عيب، ترى العيب هو اللي ينضم. صح، العيب مو اللي ينحكي. والله صحيح، العيب اللي ينضم مو العيب اللي ينحكي. ما طول اليوم الشيء انا حكيته لك وانا متاكدة انا هذا الشيء اللي قلته لك ما بيخدش لمسمعك وما بيخدش للحياء، فاذا هو مو عيب ولا هو حرام. اساس علاقة رب الكون بمخلوقاته الحب. ليش انا اجي انا العبد الضعيف اللي ما اسوى شيء استحي او اخاف من احب؟ ارجع لسؤالي. ارجع لسؤالك. ارجع لسؤالي. احب ايه، احب ايه، احب. زين خل اسمع شيء غزل. ولو انت شوفي هذه الجمالية كلها والانوثة والرقه اللي على الصابرين قليله الغزل، ليش؟ مريت بفترة، شوف مريت بفترة كتبت غزل، بعدين صرت احس نفسي كبرت، يعني احنا حتى غزلنا بحزن. والله صحيح. صحيح والله صحيح، لان احنا دائما تحب تنحب توقف الظروف بيناتكم، فتضطر. فخليني ويا الناس. انا بالقصيدة يمكن اللي بيها نوع من الحزن الشفاف قريبه من هواي شرايح من المجتمع. ترى ما حد يحب مرتاح. لا تصدق واحد يحب مرتاح، لو تحبه وتلقاه بديره ثانية ومشلوع قلبك وهاي هاي شنو هاي؟ هاي رجعي لي عليها. صابرين لزمتني منها. صابرين ليش قلتي هاي الجملة تحديدا؟ لا لا لا، لو تقولوا لو تحبوا لو اهله ما يقبلون. زين ارضى حلفك بداعة امك. لا وامك غالية من العراق؟ بس اي لو لا، بس مو من العراق. يلا.